هذا حرفيا أغرب سلايم راح تشوفوه بحياتكم. أنا فتحت منه أنواع كثيرة، بس هذا ما فتحته وكل نفس الشغل، بس حفرجيكم عن السر اللي فيه. يعني أختي عم تفتح لنا السلايم. شكرا. شوف كيف بس صغيرة والله حلو كثير. يلا حنسكب عليكم هاي النقزة ونطلع كلكم بعد نرجع عشان تصدقوا لي هذا سلايم. هاي هي حلقة السلايم الشهيرة ما تسوى بالصلصال. وهلا عم فرجيكم ايش التحريف. اول شي هي السلايم نسويه كورة، يعني كورة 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 زي الدائرة، بس زي هيك. ثم تعالي ناخذ سلايم نسوي هيك وننكس سلايم فوق ونروح فوق شوي، ننزل ونرجع نطلع ونرمي سلايم أقوى قوتنا. فهمتوا علي؟ شوف كيف وطار سلايم السقف. بس إذا عندكم نوع سلايم يتنطط زي هيك خبرونا عشان نشوفوا. وبس السلام عليكم. ولا أختي بدها توريكم خدعة صغيرة، فيلا بلشي خدعتك. هي خدعة تسوي على كل سلايم طبيعي، يعني هي صغيرة. شوف لازم نعمل بيه حلقة. شوفوا وبس السلام عليكم. باي.